بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله وليداتي، كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ نورمالمون غادي نبداو اليوم ان شاء الله اول حصة من الدرس ديال الكالكول فيكتوريال دون لو بلان. ما عرفتش واش بدا اللايف وليداتي ولا لا، عافاكم. الا كان بدا يصيفط لي شي واحد بونجور ولا كيلكو شوز كوم سا باش نعرف بلي اللايف بدا. سي بون، انا غننتظر منكم الجواب عاد نبدا ان شاء الله الدرس ويلتحقوا بنا الاصدقاء ان شاء الله كاملين. يلا انا كننتظر منكم نشوفوا باللي اللايف ديجا كومونسي. Alors je pense c'est déjà commencé. يلا عافاكم، غادي ننتظر منكم تقولوا لي باللي اللايف بدا او لا. كاين واحد المشكل بسيط ديال الكونيكسيون. الوغ الدرس ديالنا غيكون ان شاء الله calcul vectoriel dans le plan. Voilà, c'est bon. Abou Taha Rahman. إذن على بركة الله غادي نبداو اسيدي الدرس ديال الكالكول فيكتوريال دون لو بلان، واللي كيف ما قلت لكم وليداتي هذا الدرس هذا ديجا راكم فايتين خدمتوه وقريتوه في الثالثه اعدادي، غير هو قريناه باللغه العربيه. دابا غادي يكون الدرس ديالنا باللغه الفرنسيه، نحاولوا ما امكن اننا نشرحوا واحد لابارتي كبيره اليوم بويسك راه الدرس ديجا مفهوم، وان شاء الله نكملوا في اوتر بارتي، وكذلك نصوبوا لي زيكزارسيس اللي صيفط لكم. دوك جوج ديال لي باج دي زيكزارسيس اللي صيفط لكم خصنا نحاولوا نصوبوهم. غنبداو باول حاجه هي لا ديفينيسيون دان فيكتور. داكوغ، دونك اول حاجه نديرو ديفينيسيون. فوالا، définition d'un vecteur. Donc un vecteur tout simplement un composant mathématique، واحد العنصر د الرياضيات اللي كيترسم على شكل واحد القطعه بحال هكا. داكوغ، عندنا A وعندنا B. Ça c'est un vecteur AB. هاد لو فيكتور AB، داكوغ، دونك كنرمزوا له كنقولوا لو فيكتور AB وكنديروا واحد الفلاش فوق من ا بي. و il faut faire attention وليداتي الله يعطيكم الرضا، راه الفيكتور ا بي سي با لا ميم شوز كو لو فيكتور بي ا. صافي، il y a une différence entre les deux vecteurs. Donc واحد الفيكتور ا بي elle est composée de trois éléments ou la trois caractéristiques. Le premier caractéristique c'est le sens، المنحى بالعربيه نقولوا le sens de a b. D'accord. Deuxième caractéristique, c'est la direction. الاتجاه، la direction. ومين كنقول la direction tout simplement كنهضروا على la droite AB. D'accord. La direction, c'est la droite AB. Troisième caractéristique et la dernière, c'est la norme. واللي كنا سميناها بالعربية المنظم. غير هي في التاسعه كنا كنديروا غير ا بي، لا ديستونس ا بي. دابا راه عندها دو نوتاسيون، جوج ديال الرموز، يا اما غادي نقولوا ا بي كوم سا ديستونس مسافه، او لا او بيان دابا غادي توليو تولفوا بهذا الرمز هذا واللي كيعني لا ميم شوز اللي هي لا نورم دو ا بي. كنكتبوا المتجهه ا بي وكنديروها اونتر واحد دو بار. داكوغ، دونك جو ريبيت باش اللي ما فهمش يزيد يفهم. من كنقولوا ان فيكتور ا بي بحال هذا اللي كتبت هنا، بحال هذا اللي رسمت هنا عافاكم، فوالا هذا ا بي هذا اللي رسمت هنا سي لو فيكتور ا بي. هذا ا بي اللي كيترسم على هذا الشكل الى 3 كاركتيرستيك. الاول سي لو سونس، المنحى بالعربيه سميناه المنحى من ا لبي، كيف ما كيبين لنا الفلاش هنايا، ها هو كيبدا من ا وكيمشي لعند بي. صافي،
داكشي علاش قلنا de A à B. Deuxième caractéristique, c'est la direction, الاتجاه. والاتجاه ديال اي متجهه كيف ما بغى يكون هو المنحى او عفوا هو المستقيم ديال داك المتجهه، المستقيم اللي كاين على داك المتجهه. الا كانت عندي متجهه ا بي الوغ لا ديريكسيون ديالها غيكون هو لا دغوات ا بي. ومن كنقول لا دغوات راه ما كيكونش محدود، كيكون ممتد على حساب داك الشكل اللي عندي. داكوغ. و لا troisième caractéristique c'est la norme. la norme ديال ا بي اللي هو لا ديستانس ا بي او الرمز الجديد اللي عندنا هذا العام. هذا الرمز الجديد اللي عندنا هذا العام هو هذا. كنديروا المتجهه ا بي وكنديروها ما بين واحد جوج ديال المعقوفات. داكوغ. دونك سي لا ديفينيسيون دو فيكتور ا بي. J'espère y qu'on clair parce que la définition on a déjà expliqué في la troisième année collège وعطيناها حقها وشرحناها مزيان. C'est bon. Passons maintenant aux propriétés. On a des propriétés à savoir concernant un vecteur AB. Ou les صيفطلكم هاد les propriétés في الكور. On a deux propriétés à savoir. Alors, غادي نديرو اسيدي propriété. Propriété. Voilà. On a جوج ديال les propriétés. L'oula, c'est ce qu'on appelle le vecteur nul. D'accord? كنقولوا vecteur نقولوا le vecteur MM. Et vous constatez que le point d'extrémité هو نفس le point d'origine. الأصل هو الطرف. صافي؟ كتبدا من M وكتسالي من M. كتسمى vecteur nul. هذه كنسميوها vecteur nul. المتجهة المنعدمة بالعربية هي المتجهة المنعدمة وكنرمزوا لها صفر وكنديروا فوق منه الخط ديال المتجهة. صافي كتسمى vecteur nul. Deuxième propriété, c'est l'opposé d'un vecteur. المقابل ديال واحد المتجهة. Alors l'opposé d'un vecteur. من كنقول l'opposé d'un vecteur يعني العكس ديالها. إذا كان عندي المتجهة le vecteur AB l'opposé ديالها صافي l'opposé المقابل هو BA. هذا هو l'opposé ديالها. شنو هو لا ديفينيسيون اللي نقدروا نعطيو لوبوزي؟ دابا الفيكتور ا بي عندها لو سونس هو دو ا ا بي وعندها لا ديريكسيون هي لا دغوات ا بي وعندها لا نورم هي لا ديستانس ا بي او لا كنرمزو ا بي كوم سا نورم. صافي. الا جينا نشوفوا لوبوزي ديال الفيكتور ديالنا اللي هي بي ا نشوفوا بلي لو سونس غادي يكون دو بي ا وهنا ما كاينش او جو ميكسكوز. فوالا لو سونس غيكون دو بي ا وغيكون عندنا اوسي عندنا لو سونس هو دو بي ا وعندنا لا ديريكسيون اللي هو الاتجاه. لا ديريكسيون سي لا دغوات بي ا. لا بغينا نقولوا بي ا سي لا ميم شوز كو ا بي كو سا سوا قلتي لنا لا دغوات ا بي ولا بي ا راه لا ميم شوز نفس الحاجه حيت المستقيم كيف قريتيه من اليمين لليسار كيف قريتيه من اليسار لليمين. ولكن هذا العام غيكون عندنا واحد الدرس qui nous permet de en fait d'affecter un vecteur directeur à une droite. هذا الدرس هذا غادي نشرحوه من بعد ان شاء الله. ولا نورم غادي تكون الله يعطيكم الرضا توجور بي ا نرمزوا لها كوم سا نفس المسافه لان من كتقول لي نتا هي المتجهه ا بي كوم سا ومتجهه واحده اخرى بي ا كوم سا حاجه وحده اللي كتختلف الله يعطيكم الرضا هو لو سونس المنحى. غير المنحى اللي تبدل. باغ كونطخ لا ديريكسيون سي لا ميم و لا نورم سي لا ميم. داكوغ.
Donc ce qu'on appelle l'opposé d'un vecteur. L'opposé d'un vecteur, l'opposé d'un vecteur, c'est un vecteur qui a la même direction, la même norme, mais ils ont deux sens opposés. Juste le منحيان متعاكسان. Ça fait? Ce sont deux propriétés concernant les vecteurs. La première, c'est que le vecteur MM, c'est-à-dire إذا كان عندنا نفس الأصل هو نفس الطرف كتبدا من نفس النقطة وكتسالي في نفس النقطة, on appelle vecteur nul. وعندنا deuxième propriété, c'est l'opposé d'un vecteur. Alors l'opposé d'un vecteur, AB l'opposé ديالها هي BA و BA l'opposé ديالها هي AB. كيف ما قلت, l'opposé d'un vecteur ou bien deux vecteurs, un est l'opposé de l'autre, elles ont la même direction, نفس الاتجاه, elles ont la même norme, نفس المنظم, mais elles ont deux sens opposés. منحيان متعاكسان. إلا كان واحد كيمشي من اليمين لليسار, الآخر غادي يمشي من اليسار لليمين. وعندنا واحد l'écriture mathématique اللي خصنا نعقلوا عليها بزاف, c'est que إلا كان عندي AB l'opposé ديالو هو BA, alors je peux écrire le vecteur AB est égal moins BA. Aussi نقدر نكتب moins AB est égal BA. نفس الحاجة. داك لو سيني موان نقدر ناخدو على اليمين, نقدر ناخدو على اليسار. D'accord? Donc ce qu'on appelle l'opposé d'un vecteur. مزيان؟ ما كاينش مشكل. J'espère ما يكون حتى شي مشكل parce que toujours رحنا comme un rappel بالنسبة les vecteurs et définitions, rappel et définition. Alors, غادي ندوزو l'autre chose. Malheureusement, je peux pas voir les commentaires ديالكم. Je vais essayer نشوف les commentaires et comme ça نطاردي شوية باش اللي بغا يكتب شي حاجة في هاد لي بروبريتي يكتبهم. غادي نشوف les commentaires ديالكم, الله يعطيكم الرضا. Si jamais il y a des commentaires, salam sad, c'est bon. La même direction et la même distance, mais le sens différent. مزيان ندى, الله يعطيك الصحة. مزيان. رحاب بنتي, لاباس عليك؟ C'est bon. J'espère que دابا هاد لي بروبريتي راهم كلار باينين, ما كاين حتى شي مشكل. عافاكم اللي عنده شي سؤال ما يترددش يسولني رابيدمون باش ندوزو لحاجه واحده اخرى. Alors d'abord, غادي ندوزو autre partie, c'est l'égalité de deux vecteurs. Alors d'abord, égalité de deux vecteurs. Alors je pense que c'est simple de dire ou bien de déduire quand on peut dire que deux vecteurs égaux, tout simplement, il a qu'un عندهم la même direction, la même norme et le même sens. غادي نرسموا واحد الشكل بسيط في السبورة comme ça ديالنا. alors غادي نقول عندنا واحد الفيكتور هنا, جيسبر نرسم قدها شوية طول منها, ما فيها باس. alors comme ça. Donc غادي نقولوا بلي هذه الفيكتور AB وهذه الفيكتور MN, d'accord? Donc je peux dire que le vecteur AB égale le vecteur MN tout simplement si ils ont quoi? يلا شي واحد يجاوبني. يلا انا كنتظر شي واحد يجاوبني عافاكم باش تكون الاستفاده.
دونك غادي نقولوا باللي عندهم لو ميم سونس ياك عندهم من كنقول لو ميم سونس بجوج بيهم غاديين مثلا للفوق اولا بجوج بيهم غاديين لتحت اولا بجوج بيهم غاديين على اليمين اولا بجوج بيهم غاديين على اليسار. autre chose c'est la même direction وهذه هي اللي مهمه بزاف وكدير بزاف المشاكل كيف قلت لكم في التاسعه. la même direction. alors direction voilà comme ça. هنا من كنقول la même direction غادي نكتبها بالاحمر باش نعقلوا عليها. il faut avoir la droite AB تكون parallèle مع la droite MN. donc la direction on dit que deux vecteurs AB et MN elles ont la même direction si et seulement si la droite AB est parallèle avec la droite MN. sinon ما غاديش يكون عندهم la même direction. وهذه ديال l'égalité ou bien parallélisme de deux droites هذه هي اللي غادي يكون عندنا فيها les exercices بزاف. il faut faire attention. donc la même direction toujours on peut la traduire par le parallélisme de deux droites يعني جوج ديال المستقيمات متوازيين الله يعطيكم الرضا. et la troisième chose qu'ils ont la même norme c'est-à-dire la distance AB تكون égale à la distance MN. et comme ça on peut dire que les deux vecteurs AB et MN sont égaux. d'accord. donc l'égalité de deux vecteurs سهله هي انه يكون عندهم نفس المنحى نفس الاتجاه نفس المنظم وهكا يمكن لي نقول باللي المتجهتان متساويتان. واحد الملاحظه من كيكون عندي دو فيكتور ايغو جو بو دير كو داك الكوادريلاتير داك الرباعي اللي كيكونوه صافي الا خدمنا على الرباعي ا بي ام ان غادي نلقاوه باللي سي ان باراليلوغرام. باراليلوغرام يعني متوازي اضلاع صافي. دونك هذا كيكون parallélogramme. deux vecteurs égaux directement traduisent par que le quadrilatère est un parallélogramme. صافي. donc إلا كان عندي deux vecteurs égaux مزيانة ندى مزيانة رحاب الله يعطيكم الرضا ديما نسالكم. donc c'est comme ça باش يمكننا نقولوا باللي deux vecteurs sont égaux. إلا كان شي سؤال إلا كان شي ملاحظة مرحبا وليداتي ما كاين حتى مشكل. وندوزو لحاجة واحدة أخرى اللي هي la somme de deux vecteurs. كنقول la somme de deux vecteurs الجمع ديال رحاب ساد الويفي كيتقطع. وي بنتي راني عارف باللي كاين هذا المشكل هذا الويفي. المهم نحاولوا ما امكن نستافدوا من الحصه وصافي. نتمنوا الله يفرح الامور. alors d'abord passons à autre chose c'est من بعد الله يعطيكم الرضا اللي بغى يكتب هذا الشيء هذا يرجع اللايف غادي يبقى الفيديو في وي شنو نعاود رحاب شنو بغيتيني نعاودها بنتي. ليغاليتي دو دو فيكتور شحال سهله غادي يكون عندي مثلا الفيكتور ا بي بلس الفيكتور بي سي الوغ كتساوي الفيكتور ا سي بحال لي هذاك اللي في الوسط كنختازلوه. بصفه عامه الا كان عندي مثلا هنا اكس وهنا كتب شنو ما بغيتي بلس هنايا داك نفس الحاجه وهنا سي الوغ الفيكتور التاليه غادي تكون اكس سي. عندي ثلاثه الشروط في الغولاسيون دو شال اللي نبغيكم تعقلوا عليهم. الشرط الاول ثلاثه الشروط كيف ما قلت الله يعطيكم الرضا في علاقه شال اللي خصنا نعقلوا عليهم. اول حاجه لوبيراسيون ضروري تكون زائد. رد بالك ضروري تكون زائد. الغولاسيون دو شال عندي 3 كونديسيون كيف ما قلت لكم. الاولى c'est que ضروري يكون عندي la somme ماشي la différence ماشي الملتيبليكاسيون ماشي la division ou autre opération. ضروري يكون عندي l'addition الجمع. الشرط الثاني يكون عندهم le même coefficient صافي le même coefficient. ما يكونش مثلا
عندك جوج ا بي بلس 3 ا بي سي، وتقول لي استاذ غنطبقوا علاقه شال، عندنا هنايا بي وهنا بي غنختزلوها، شنو غادي تعطينا 5 ا سي؟ لا خطا، ما يمكنليش ندير علاقه شال الا لا كان عندهم لو ميم كويفيسيون. داكوغ، دونك لو ميم كويفيسيون عاد يمكن لي نطبق علاقات شال صافي. والشرط الثالث هو المهم، هو ان من نبغي ندير علاقه شال يكون ليكستريميتي نفسو لوريجين المتجهه اللي تابعها. دونك هنايا يكون اي حرف بغيتي وهنا اي حرف بغيتي، داكوغ. اهم حاجه هي انه هاد ليكستريميتي يكون نفسو لوريجين ديال الفيكتور الثانيه، باش مساله هاد الفيكتور يكون نفسو اللي كتبدا به في هاد الجهه. عاد يمكن لي نطبق علاقه شال في هاد الحاله هادي. دونك دابا شفنا علاقه شال على المتجهات اللي كتسمح لنا نديرو لا سوم دو دو فيكتور، ياك نديرو لا سوم دو دو فيكتور. وي بنتي ندى كيوصلوني لي كومونتير معطلين بزاف، المشكل ديال الكونيكسيون راكم عارفين، راكم على بال. الوغ دابا راني جي اكسبليكي لا غولاسيون دو شال، العلاقه ديال شال. نتمنى من الله تكونوا فهمتوها وصلاتكم الفكره. الحاله الثانيه ديال لا سوم دو دو فيكتور هي انه يكون عندهم لو ميم اوريجين. مثلا نتوما تسمحوا لي نحاول نصوب مزيان لاباج باش نشرح لكم مزيان. الوغ هنا الوغ الحاله الثانيه، دونك هذه اللي شرحت في الاول سي لا غولاسيون دو شال. دابا بالنسبه للجمع، مثلا الا كان عندي ا بي بلس ا سي، الملاحظه اللي كاينه هنا سي كو هاد لوريجين نفسو هاد لوريجين هذا. هذه سهله، الا كان عندي واحد المتجهه كومسا مثلا ا بي وغندير بلس ا سي مثلا كومسا، عندهم نفس لوريجين اللي هو ا. تو سامبلومون باش يمكن لي نرسم الفيكتور ريزولتا كنصوبو متوازي اضلاع. سمحوا لي راني كنرسم غير بيدي، صوبو متوازي اضلاع. دونك هذه غادي تكون كتساوي مثلا ا او، الوغ هذه هي البوان او، كتكون هي هاد الديامتر. دونك هذه هي الريزولتا ديالهم. كندير متوازي اضلاع وكنحاول نصوب القطر ديال داك متوازي الاضلاع. متوازي الاضلاع احسن طريقه باش يمكن لي نرسمو بالبيكار، صافي، احسن طريقه باش يمكن لي نرسم متوازي الاضلاع بالبيكار. جيسبر تكون حتى هاد دوزيام كا كلير. دونك باش نشرح troisième cas. Alors, je m'excuse. Voilà. Alors, باش يمكن لي نشرح troisième cas. troisième cas هو اللي يكون عندي لوريجين ماشي نفس لوريجين، مثلا ا بي بلس جو سي با سي دي، داكوغ، تساوي. هنا نقدر ناخذ جوج الحالات على حساب هذا الريزولتا هادي. الحاله الاولى نقول لك كتساوي ا او، الحاله الثانيه نقول لك سي او. ناخذ جوج الامثله باش نفهموا اكثر. الوغ فوالا ا بي et voilà CD. محيت عندي هنايا لوريجين هو ا، النتيجه هنا النتيجه هذه هي اللي كتحكم.
AE c'est-à-dire l'origine ou le vecteur résultat غادي تبدا من A. دونك هاد سي دي غنديرو لها الازاحه نكحزوها لهنا وردوا بالكم خصها تكون قدها هادي خصها تكون قدها ومتوازيه معاها بحال اللي كنجيبو السي دي هنا نسميوها سي بريم دي بريم وكنرسم بشكل عادي عاوتاني متوازي اضلاع فوالا وهذه هي البوان او. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه دائما ها هي ا بي وها هي سي دي الوغ دابا الريزولطا ديالنا كتبدا من سي. الوغ شكون اللي غادي ندير له الازاحه؟ ما غنديرش الازاحه للسي دي هاد المره، غندير الازاحه لا بي. داك ا بي غندير لها الازاحه لهنا عاوتاني ونسميوها ا بريم بي بريم. بطبيعه الحال خصهم يكونوا متقايسين وغادي نصوب عاوتاني الديامتر ديالها. هذه هي البوان او. دونك هذه هي الريزولطا سي او. دونك هادو هما جوج الحالات اللي كاينين. ثلاثه الحالات عندنا، يا اما علاقه شال يا اما غادي نصوبوا متوازي اضلاع. غير هو باش تصوب متوازي اضلاع ضروري غتحرك وحده من المتجهات، وحده غادي تمشي عند الاخرى. جيسبر يكون هادشي هذا اللي شرحت لكم كلير. غادي نصوبوا مثلا دي زيكزارسيس نصحوهم المره الجايه فيما يتعلق بهذا الشيء اللي درنا دابا. خدمنا لا ديفينيسيون دان فيكتور، شفنا لوبوزي، شفنا ليغاليتي دو دو فيكتور، وشفنا العلاقه ديال شال اولا الجمع ديال جوج المتجهات بصفه عامه، ودرنا الحالات بثلاثه الممكنه ديال الجمع، يا اما علاقه شال يا اما جوج المتجهات الزون لو ميم اوريجين سهله كنرسم متوازي الاضلاع باراليلوغرام، او بيان يكون عندي دو فيكتور كي نون با لو ميم اوريجين. الوغ على حساب الريزولطا خصني نحرك وحده من المتجهات لعند الاخرى. داكوغ. دونك pour le moment on a expliqué toute la première page. شرحنا لا باج الاولى كامله ديال لو كور اللي صيفط لكم تكتبوه. ان شاء الله بحول الله غادي نخدموا دي زيكزارسيس اولا نزيد نشرح ان شاء الله بحول الله الحصه الجايه اللي غادي تكون يا اما غدا يا اما بعد غدا، لان خصنا نافونسيو شويه. ودابا نشوف ان شاء الله تكون غدا مع 10:30 صافي. دونك غدا مع 10:30 ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا. كنلاحظ باللي الوليدات ماشي بزاف نادا، كنلاحظ باللي الوليدات ماشي بزاف كيدخلوا. داكشي علاش ما كنخاف انني نمشي بزاف في لو كور باش كلشي يتبع معنا وكلشي يفهم. دونك غننتظروا غدا ان شاء الله عاوتاني بحول الله وقوته مع 10:30 غادي نزيدو نكملوا، غنزيدو نشرحوا الدرس اولا غنديروا التمارين. دابا نشوف ان شاء الله اللي صلح لنا غادي نديروه. نجاوب على السؤال ديال ندى الساد، وباش غنعرفوا الاشمن متجهه غنديروا لها الازاحه. وي بنتي شوفي راني عطيتك دوكا. قلت بنتي يا ندى الا كانت النتيجه اللي بغاو منا هي ا او اذا غنديروا الازاحه ديال ا. داكوغ. هنا النتيجه هي ا او اذا درنا الازاحه ديال سي دي، وهنا كانت النتيجه هي سي او درنا الازاحه ديال ا بي. نتمنى من الله تكون وصلاتك الجمله. غادي نكتبها لك حتى في كومونتير باش تبان لك. على حساب فيكتور ريزولطا الحرف اللي كتبدا به الفيكتور، الحرف اللي كتبدا به الفيكتور ريزولطا ما خصوش يتحرك الاخر صافي. on fait la translation اللي هي الازاحه
la translation du vecteur qui n'a pas le même origine, qui n'a pas le même ou bien la même origine